واش عمرك عجباتك شي بنت وبقيتي غير كتشوف فيها من بعيد، وكل مرة كتقول اليوم نهضر معاها، ومنين كتقرب ليها كيتبدل كل شيء؟ بزاف ديال الدراري كيطيحوا في هذا المشكل، ماشي حيت ما زوينينش وماشي حيت ما عندهمش الشخصية، ولكن حيت الطريقة هي اللي غلط. اليوم غادي نعطيك القاعدة الصحيحة باش تصاحب مع بنت لأول مرة بلا ما تبان محتاج وبلا ما تضغط عليها. أول حاجة خاصك تفهمها، البنت ما كتقلبش غير على كلام زوين، كتقلب على راجل مرتاح مع راسو. إلا مشيتي ليها وانت غير باغي تعجبها بأي طريقة، غادي تبان متوتر وغادي تحس باللي عندك خوف تخسرها حتى قبل ما تبداو. الثقة ماشي هي تكون كتغوت ولا كتفرض عضلاتك، الثقة هي تكون هادئ طبيعي وما عندك حتى ضغط. قبل ما تمشي تهضر معاها خاصك تسول راسك، واش انا باغي نهضر معاها حيت معجباني ولا غير حيت حاس براسي بوحدي وباغي اهتمام؟ حيت الا كنتي غير باغي تسد الفراغ غادي تبان محتاج وهي غادي تحس بهادشي. دابا نجو للطريقة. اكبر غلط كيديروا الدراري هو البداية الغالطه، كيمشيو مباشرة ل راك زوينة بزاف ولا عجبتيني من نهار شفتك. هاد الهضرة كدير ضغط من الاول وكتحطك في خانه بحال 100 واحد قبل منك. البداية خاصها تكون عادية وطبيعيه. الا كنتو في القسم علق على الدرس، الا كنتو في خدمة هضر على الخدمة، الا كنتو في القهوة دير شي تعليق خفيف على الجو ولا البلاصة. الفكرة هي تبدا التواصل، ماشي تعلن الاعجاب ديالك من الدقيقة الاولى، ومن بعد خليه يكون تفاعل متوازن. ما تكونش ديما انت اللي كيبدا الهضرة، ما تكونش انت اللي كيسول 1000 سؤال. عطيها فرصة حتى هي تسول عليك. الا كانت مهتمة غادي تبان. كيفاش تعرف؟ الا كانت كتجاوبك بسرعة، كتزيد في الهضرة، كتضحك معاك، كتسولك على حياتك، راه هنا الامور مزيانه. اما الا كانت الردود قصيرة بحال واخا وما كتحاولش تطول الهضرة، راه خاصك تنقص شوية. واحد الحاجة مهمة بزاف، ما توقفش حياتك عليها. بزاف ديال الدراري ملي كيعجبهم شي بنت كيبداو كيستناو ال message ديالها بالساعات، كيقلبوا واش شافت story، كيحسبوا شحال بقات ما جاوباتش. هادشي كامل كيخليك ضعيف نفسيا. انت خاصك تبقى مركز على حياتك، خدمتك، صحابك، الرياضة ديالك. الا جاوبات مرحبا، الا ما جاوباتش حياتك باقية غادية. حيت الصراحة البنت كتنجذب اكثر لواحد عنده عالم ديالو، ماشي واحد دايرها هي المركز ديال الكون. دابا نهضروا على لغة الجسد. الا كنتي كتشوفها في الحقيقة، ملي تهضر معاها شوف في عيونها بثقة، ابتسم ابتسامة خفيفة، هضر بشوية وما تكونش مستعجل. الهدوء كيترجم الثقة. واهم حاجة ما تخليش الهدف ديالك من الاول هو خاصني نصاحبها، خلي الهدف هو نتعرف عليها، نشوف واش كاين انسجام، واش كنفهموا بعضياتنا. حيت التصاحب ماشي سباق، هو نتيجة ديال تواصل مزيان.